بلاتي الا كتسمعني طابيو 5 s'il vous plaît الا كنتو كتسمعني مزيان طابيو 5. Voilà, donc on va donc c'est le même code, avec le même code. Halim, Bahous, Mzian. Très bien, très très bien. Donc on va poser à deux changements de variables. هذه غادي غتولي عندنا donc هذه l'équation غادي تعطينا grand Y كتساوي h كتساوي grand X au carré. بحال اش بحال دابا عندنا هاد y كتساوي grand X sur y. Qu'est-ce qu'on va faire? هاد لو شونجمون دو فاريابل اللي درنا عرفتي اش بغا يدير لينا هاد الشونجمون دو فاريابل؟ هنا لو روبير ديالنا الاول اللي كان عندنا هو هذا، هو هنايا دونك بتيت اكس هنا بتيت يكغيك. داكوغ؟ هاد لو شونجمون دو فاريابل غادي يدير لينا سكون ابيل ان شونجمون دو روبير، بيعطينا روبير جديد. وهاد الروبير جديد بتكون لا ريبريزونطاسيون ديال هاد لا فونكسيون هادي، لا ريبريزونطاسيون ديال هاد لا فونكسيون بتكون بارابول، فيها بارابول لان لقينا لا فورم ديال هاد ا اكس او كاري، لقينا حنايا هنايا بلاصه ا لقينا 1 ها هي y كتساوي اكس او كاري. داكوغ؟ ولكن اتونسيون هنا راه عندي غرانت y غرانت اكس، يعني بتكون بارابول، ولكن بارابول فين؟ في لو نوفو روبير اللي عندنا حنايا. داكوغ؟ في المعلم الجديد، المعلم الجديد اللي غادي يكون عندنا فيه غرانت اكس و غرانت y. الوغ كيف يمكن تحديد هذا المعلم الجديد؟ اذا تو سامبلومون غادي نجيو لهنا. دونك هنا لاحظوا معايا، الوغ يعني باش نلقى غرانت اكس، داكوغ، باش نلقى غرانت اكس خاص تكون عندي هنايا دونك الوغ الا خدينا اكس هي 0 و y هي 0، الجراند اكس غادي تكون هي 3 sur 2، يعني مثلا ناخذ هنا 1 وهنا 2 بزاف. باردون دونك غادي نقسم 1 2 3 et 4، غادي ناخذ هنايا 1 2 باردون 2 3 et 4. Voilà et 4. اذا الا كان x égale à 0 y égale à 0، grand x غتكون هي 3 sur 2 و 3 sur 2 هي 1 demi، اييه، والاخرى y égale à 0 يعني y grand y بتكون هي 7 sur 2، 7 sur 2 هي 3 sur 2 هي 3 ونص، هي 7 على 2. داكوغ؟ يعني ان هاد او هاد l'origine O بتوقع عليه دو ترانسلاسيون اوريزونتال et ترانسلاسيون فيرتيكال. غيتحرك هاد لو سومي او هاد لوريجين او بيتحرك اوريزونتالمون ب 3 على 2 وبيتحرك فيرتيكالمون 7 على 2، يعني بيتحرك هنا ب 3 على 2 وبيطلع. اذا فين غيتوخر هنا؟ فوالا. اذا ملي غيتوخر هنايا، ها الروبير جديد اللي غيولي عندي، ها الروبير جديد، دونك غادي جو في لو تراسي. داكوغ؟ فوالا، ها لو روبير جديد، وفي هذا الروبير الجديد هذا اش غادي يكون عندنا؟ غادي تكون عندنا التمثيل المبياني ديال هاد لا فونكسيون غتكون هي لا بارابول y كتساوي x او كاري. y كتساوي x او كاري يعني بيكون التمثيل المبياني ديالها عباره عن بارابول. دونك بتكون بارابول بحيث باردون انا ما رسمتش مزيان، واحد المساله تنصح انكم تخدموا دائما بقلم الرصاص. صافي، فوالا، بريسك، فوالا، يكون ونحاولوا يكونوا سيميتريك بارابور هاد لاكس هذا جديد. فوالا، ولكن نوبليون با، واخا قلت لكم انا شونجمون دو روبير، نوبليون با بان لو روبير ديالي دائما هو لو روبير الاصلي اللي هو ها هو او. داكور؟ هذا لو روبير هذا الثاني فقط عاوني باش نرسم هاد لا فونكسيون هادي y ايكال اكس او كاري. فوالا. ولا بغيت ناخذ مثلا نقدر ناخذ شي نقاط نحسب الصوره ديالهم بهاد لا فونكسيون هادي. داكوغ؟ اللي غيعاونوني باش نرسم
يعني هذا التمثيل المبياني. غادي نشوفوا اذا لاحظوا معايا تحركات هاد لا فونكسيون لا كورب ديالها ما بقاش لو سومي هو لوريجين دونك اف دو اكس ايكال اكس او كاري بلس 3 اكس بلس 1 ولكن تحرك ولا دونك غادي نقولوا دونك هنا سي اف est toujours une parabole, d'accord, dirigée vers le haut, bien sûr, de sommet, de sommet. اللي هو دابا هذا لو بوين ماشي هو او، اذا ما بقاش غنسميه او، اش غنسميه كيسميوه في الرياضيات بزاف تيقولوا ليه اوميغا. اوميغا لي كوردوني ديالو هو 3 على 2 7 على 2 اي داكس دو سيميتري. لاكس راه ساهل، لاكس دو سيميتري كناخذوا حنايا داك باردون سيميتري. اسمحوا لي كنزرب شويه في الكتابه. داكور فوالا لاكس دو سيميتري اللي هو لاكس اكس ايكال اكس ايكال يعني هذا المستقيم هذا العمودي اللي دايز من اش غيدوز من 3 على 2 كناخذوا نيت الاوفسول ديال اوميغا اكس ايكال 3 سور 2. داكور نتاكدوا من هذه النتيجه. غادي نمشيو لهنايا وغادي نبدلوا لا فونكسيون اللي عندي. داكور غادي نقولوا دونك غادي ناخذوا اف دو اكس اف ديال اكس ايكال اكس au carré plus 3x plus 1. D'accord. نشوف x au carré. Est-ce que c'est la même fonction l'erdite? Pardon. X carré plus 3x plus 1. D'accord. Attention, on dit moins 7 sur 2. Il donne moins 7 sur 2, plus 7 sur 2. Ah, d'accord. D'accord. Donc, غادي يهبط لتحت ماشي غادي يطلع للفوق بلاتي. Alors, نرجعوا نشوفوا la représentation. Voilà. إذا لا عفوا ما غاديش يوقع دونك لا ترانسلاسيون اللي غادي توقع لان عندي هنا ماشي غرانت يغريك اللي غنشوفوا بتيت يغريك. دونك بتيت يغريك هي غرانت يغريك موان 7 سور 2 et بتيت اكس هي غرانت اكس موان 3 سور 2. اذا جو ميكسكوز هنايا بالنسبه لهاد هنايا العكس اللي غادي يكون لان لا فونكسيون حنا كنشوفوا بتيت اكس وبتيت يغريك في en fin de compte. دونك فين وصلوا دوك لي بتيت اكس و بتيت يغريك فين غتكون لا بوزيسيون ديالهم فينالمون. داكور دونك لا اذا هنا غادي نرجع بثلاثه على جوج يعني واحد ونص موان 1 دومي موان 3 سور 2 وغادي نهبط بموان باردون ايسي موان 3,5. فوالا هذا هو لو سومي. باردون جو ميكسكوز. فوالا ولكن لا بارابول اي توجور ديريجي فيغ لو هو بتكون دائما ديريجي فيغ لو هو. D'accord. Oh, et là, après, on va voir. Je dois trouver les points d'intersection avec les deux axes. باش نمثل هاد la parabole تكون une parabole مزيانة. Donc, هنا je dois ajouter des moins. D'accord. وهنايا غادي يكون عندنا des moins. Alors, نشوفوا أنس il a une question. ولا نشوفوا رحاب. Oui, رحاب. Monsieur, Oui. en نعم fait, أبتي. عندي deux questions. Oui. بالنسبة لا كيسيون الأولى هي واش ديما فاش كنبغيو نرسمو اون بارابول ديما لا فاش كنبغيو نرسمو لو نوفو روبير ديما كنديرو لا فورم كانونيك. Oui, من الأحسن. لا فورم كانونيك شوفي نقدروا نديروا لا فورم كانونيك مي غادي نشوفوا ان استوس اللي غادي يعفينا من لا فورم كانونيك. انا ابخي انا دابا تندير غير ديمونستراسيون فهمتي يا بنتي مي ابخي جو في فو دوني ديريكتومون لو نوفو روبير directement. On va trouver le sommet, la forme ديال لو sommet. حنا دابا اش بغيت ندير معكم انا بغيت نشوف معكم اشنو هي لا فورم ديال هذا لو sommet sans passer par هذا لو travail اللي درنا دابا. حتى هذا لو ترافاي اللي درنا بيني وبينكم في الحقيقه هذا لو ترافاي اللي درنا ما بقاش في المقرر. هذا الشيء حنا خدمنا به قريناه خدمنا حنا بلو شونجمون دو روبير ولكن هذا الشيء ما بقاش كيدار. ولكن انا قبل باش نعطيكم انا لو سومي ونعطيكم لو سومي جديد واكسيتيرا راه فو دوفي سافوار منين جا هذا الشيء او موان ما نعطيكمش هاكو بيتمون هاكو سيروا حفظوها وصافي تفهمنا. Donc, منين جات من لا فورم كانونيك. Et la deuxième question?
بالنسبة واش كاين سميتها لا كورب ممكن تكون في شكل واحد آخر من غير بارابول؟ بالنسبه لاش اش من فونكسيون هذه بولينوميال دو دوغري 2. نو غير جينيرالمون. لا يقدر تكون تقدر ما تكونش بارابول. انا كنهضر دابا على بولينوم دو دوغري 2 هو اللي كتكون بارابول ديما. ديما. كتكون سوا ديريجي فيغ لو سوا ديريجي فيغ لو با. وباش كنعرف واش ديريجي فيغ لو ولا فيغ لو با، عرفتي شكون اللي كيوريه ليا؟ لو سين دو ا. الا كان ا بوزيتيف راه تتكون موجهه نحو الاعلى، ا نيجاتيف راه موجه نحو الاسفل. و لو سومي ديالو راه غنعطيه لكم دابا لا فورم ديالو. صافي. ميرسي. سي بون. ميرسي ا توا. ميرسي. تري بون كيستيون. يلا نشوف شكون اخر. بان لي انس رفع صبعو قبيله. وي انس. انس وي. وي استاذ ودي. بغيتي نقول لك استاذ واقيلا كاينه واحد لافوت في ديك لا فورم كانونيك ما خصهاش تكون 7 سور 2 واقيلا. بلاتي نشوفوا. موان 7 سور 2. نعاودوها ensemble ماشي مشكل. x carré plus 3x plus 1. C'est x carré plus 2 fois 3 sur 2 fois x plus 9 sur 4. عندك الصح oui. Plus 9 sur 4 plus بلاتي moins 9 sur 4 plus 1. D'accord. Donc il a درنا هاد الثلاثه الاولانيين بتعطينا x plus 3 على 2 لو تو au carré. وهاد الجوج هادو الا جمعناهم moins 9 plus 4. Moins 9 plus 4, il y a combien? C'est moins 5. Tu as raison. Moins 5 sur 4. Il y a qu'Anas. Moins 5 sur 4. D'accord. Alors, لاحظ معايا واحد القضيه باش نتفاهموا عليها. بلاتي هاد لو نومبر هذا اللي عندنا لا فورم كانونيك اون جينيرال. دابا انا مزيان. دابا هذه لا كيسيون اللي عندك انس. بغيتي بلاتي خليك معايا ما تمشيش. صافي. باش نجبدوا انا وياك داك لو سومي جديد بلا ما ندوزو كاع حنا من هذا الشيء، بلا ما نديرها كاع على فورم كانونيك ابخي. الو لاحظ معايا لا فورم كانونيك اون جينيرال غادي نكتبها هي اكس بلس بي سور 2 ا لو تو او كاري. داكور. ولا موان بي سور 2 ا ولا بلس بي سور 2 ا موان دلتا sur 4a au carré. ياك هذه هي لا فورم كانونيك كنا درناها. اكس لان نورمالمون الا كان عندي ا اكس باردون راه هنايا دونك راه كاين واحد لو ا غيكون واحد لو ا ايسي نشرناه. ندى مصدوقي وين ندى؟ ندى سي بون. الو انا اللي بغيت نقول لك هو داك باردون لا فورم كانونيك ديال اون فونكسيون. نعاودوها حنا كاع من جديد ماشي مشكل. اف دو اكس هي ا فاكتور. جو سوبوز بان ا غيكون هي بي سور ا ايسي بي سور ا فوا اكس بلس سي سور ا. ياك اذا بتكون عندنا اكس كاري بلس 2 فوا بي سور 2 ا فوا اكس بلس بي كاري على 4 ا او كاري moins b carré à la 4a au carré plus c sur a. هادشي اللي كنا درناه. دونك a عامل ديال x زائد b على 2 a. هاد الثلاثه هادو راه عطاوني ايدونتيتي ماركابل. والاخرانيه دونك غادي نوحد المقامات غادي نضرب هنا 4 في a بتعطينا 4 a c. اذا moins delta sur 4a au carré. فوالا اذا هي نيت هي لا فورم كانونيك هي a facteur ديال x plus b sur 2a le tout au carré moins delta sur 4a au carré. D'accord. اشنو قلنا قبيله على داك لو سومي؟ انس عقلتي على لو سومي اوميغا؟ باقي معايا؟ راني معاك. وي لو سومي اوميغا اللي قلنا قبيله شنو هو داك لو سومي؟ شنو كيكون؟ هو moins 3 sur 2 moins غيكون moins 5 sur 4. moins 5. اتفقنا؟ اذا واش ممكن تقول لي اون جينيرال واش ممكن تقول لي بصفه عامه ها هي لا فورم كانونيك بصفه عامه
اشنو غيكون عندنا لو سومي اوميغا في نظرك؟ هي غيكون بالمقارنه. هو اذا شنو هي 3 على 2 هنايا؟ هي بي سور 2 زا. و 5 سور 4 موان 5 سور 4 هي هي هذه آه، دلتا هي سور موان تري بيان، هي موان دلتا. دونك دلتا سور ولكن حنا عندنا راه موان 3 سور 2. اذا موان 3 سور 2 بيكون بقابلها موان بي سور 2 زا. آه. صافي. م- واخا بلاتي باش نزيد نبسط انا كاع المأموريه. شوف معايا مزيان وتبع الله يرضي عليك. الا درنا ليماج ديال هذاك موان بي سور 2 زا، الا درنا ليماج عوضنا اكس بموان بي سور 2 زا، اش بيوقع هنايا؟ شنو هو بيكون لامباكت الا عوضنا هاد اكس بموان بي سور 2 زا؟ موان بيس تولي هذيك هي زيرو بي زيرو. آه. اذا نورمالمون يعني هاد لو نومبر اللي يعني شكون هو هاد موان 5 سور 4؟ راه هو ليماج ديال 3 سور 2. آه. راه آه. هنا نيت الا عوضنا هنا بموان 3 سور 2 بيولي هذا بيمشي، هذا بيولي زيرو، بتبقى عندنا هذه. موان 5 اذا هنايا دونك واصلا لو سومي راه جزء من المنحنى، جزء. اذا الا كانت شي نقطه تنتمي للمنحنى الاحداثيات ديالها كيكونوا هما اكس اف دو اكس ياك. آه. اذا هذا بيكون ليماج ديال بيكون عفوا بيكون لوردوني هي ليماج ديال داك موان بي سور 2 زا. م- اتفقنا فهمت. بلاتي؟ دونك كيس كيل فو روتونيغ من هذا الشيء كامل بلاتي؟ اون فا ريكابيتولي. صافي شكرا انس. ولا tu peux nous faire la donc le résumé ou la qu'est-ce qu'on a déduit ici. Il a مثلا la fonction f de السومي x هو pardon ax carré plus bx plus c. Alors peut cf déduire بتكون le sommet. très bien بتكون une parabole آه. de sommet. شكون هو لو sommet ديالها نيشان بلا ما نديرو changement de repère اوميغا اللي هما الاحداثيات ديالو شنو غيكونوا؟ moins b sur juge a. sur 2 ans. عقلتوا على هذا راه كنا لقيناه في هذوك الحلول في دلتا Moins delta sur اللي هو ليماج اللي هو اف دو 2 موان بي سور 2 ا. sur 2 ans. بلا ما نديرو دلتا نشدوه هو ونعوضوه هنايا ونلقاو ليماج ديالو. اي داكس دو سيميتري داكس دو سيميتري شنو هو لاكس دو سيميتري باردون؟ هو لاكس اكس ايكال اش كنحطوا ديك لا فالور اللي كاينه هنا في ديال اكس هي x هي moins p sur بي 2. سور 2 ا ديريكتومون. نديرو شي مثال، نديرو شي هي اكزومبل. واخا. يلا دابا بلاتي ونتاكدوا نيت من الجوجيبرا. غادي نعطيك هذا ليكزومبل اف دو اكس ايكال 3 اكس او كاري بلس 2 اكس موان 1 موان 1. يلا اعطيني لو سومي مباشره. السومي هو moins p sur 2 ans اللي هي moins 2 sur 6 هي moins 1 sur 3. تري بيان بتكون موان 1 سور 3 نيشان. اذا احنا آه. لقينا ديريكتومون دونك موان 1 سور 3. شي باش زوين المات ملي تيكونوا لي زاستوس كيسهلوا علينا الموري وهاد لي زاستوس يعني ما كاينش في لا لوسون بزاف. ايوا خصنا نحسبوا ليماج ياك l'image ديال ديال f موان f de moins 1 sur 1 3 سور 3. اذا خصنا لا هي كالكولاتريس باش نحسبوا. وي هي شحال؟ دونك 3 سور 9 تعطينا 3 سور 9 بلس ولا moins 2 sur 3 moins 1. Il y a moins 4 sur 3. عطاتني انا moins 4 sur 3 بلا كالكولاتريس. داكوغ. هذا تقريبا هو ناقص 0.33. هذا تقريبا هو ناقص 1. On va voir 4 sur 3 1.33 تقريبا. نشوفوا نتاكدوا من النتيجه وغادي هي نطلقك. يلا بلاتي اسمح لي نعقلوا بعدا 3 اكس كاري زائد 2 اكس ناقص 1. 3 اكس كاري دونك 3 اكس كاري زائد 2 اكس ناقص 1. غتكون بارابول ديريجي فيغ لو ولا فيغ لو با؟ على حساب ا هو 3 دونك اللي ديريجي بوزيتيف. فيغ لو هو غتكون موجه فيغ نحو الاعلى. شلجه موجه نحو الاعلى بارابول ديريجي فيغ لو. اونتري فوالا اونتري
الوغ نشوفوا باش نشوفوا نمشيو حنا كاع لهاد لو سومي. انا غادي نمشي لهنايا دونك جو في ماركي لو سومي. فوالا شتي دونك هما لي كوردوني ديال السومي، هما نيت اللي لقينا ولا ماشي هما؟ ولا هما هما يا متعلمين يا بتاع المدارس كي قال ليه مدرسة المشاغبين ياك عرفتوها. الوغ هادي هي هاديك تري بيان. و لاكس دو سيميتري بيولي هو هاد لاكس. دابا السؤال الا بغيت مثلا دابا خصنا واحد القضيه اللي خصنا نعاودو نديروها من بعد، عرفتي شنو هي نلقاو دوك لي بوين دانترسيكسيون مع لي دو زاكس. راه كنا درناها في لا لوسون في الاول الا عقلتو. كناخذوا مره اكس ايكالا زيرو وكناخذوا مره ايكغيك ايكالا زيرو. درنا عرفتي علاش؟ احنا هما غينفعونا دابا باش نعرف كي منين غندوز هاد لا بارابول باش تكون لا لوغ ديالها دقيقه اكثر ما يمكن. صافي. يلا ميرسي انس، شكرا ولدي، تري تري بيان. يلا الاخرين شكون اللي عنده شي كيستيون قبل ما ندوز؟ لي زوتر. Alors, si vous voulez, on passe à la leçon. نشوفوا le cours ديالنا، نشوفوا le résumé. mettez 5-5. أستاذ ماشي 7-2. وي عندك الصح، عاد شفت الكومونتير ديالك. يلا نشوفوا ندوزو لا لوسون. إلا كنتو ندوزو لا لوسون نديرو 5-5-5. تري تري بيان هاجر ديدوش مزيان. يلا غنشوفوا لا لوسون ديالتنا. دابا غادي تفهموا. دابا ملي غنعطيكم لا لوسون غتفهموا. ها نتوما la fonction polynomiale de deuxième degré او ا اف بي سي دون ريال. اتونسيون لاحظوا معايا قالوا لي خاصها تدخل في صفر. عرفتوا علاش؟ خاص يكون ان فري بولينوم دو دوزيام دوغري، تكون عندي او كاري. الا ما كايناش او كاري ماشي بولينوم دو دوزيام دوغري. لا كورب ريبريزونتاتيف هذه راه سي اون ديفينيسيون، يعني هذا راه ريزولتا يعني دو كور. Dans un repère orthonormé, oui, une parabole de sommet. هو لو السومي ديالها اوميغا. الراس لاحظوا معايا الراس تبدل. انتم هذا راه حاله عامه. كون كان بي هي زيرو بيولي الراس هو زيرو زيرو ما تكون ليماج اي داكس دو سيميتري اكسيتيرا. فوالا. ولا عرفتي نتوما الا عرفتوا لا لور ديال الهيئه راه ممكن نجبدوا لو طابلو دو فارياسيون. هذيك القضيه ديال ديريجي فيغ لو ولا فيغ لو با. الا كان ديريجي فيغ لو هو بتكون لا فونكسيون بتكون ديكرواسونت كرواسونت. انتم شتا ديكرواسونت كرواسونت. وهنا كنديروا لي كوردوني ديال لو سومي. هو لابسيس ديالو لوردوني. وهنايا الا كانت ديريجي فيغ لو با لاحظوا معايا بتكون كرواسونت ديكرواسونت. داكور. يلا خذوا معايا دابا ستيلو ورقه وبغيتكم تصاوبوا لي هاد ليكزارسيس هاد لابليكاسيون اللي خدمنا دابا انا وانس. دوني لو سومي دو et l'axe de symétrie pour chacune des courbes des fonctions suivantes. يلا واللي كمل يرفع صبعو نشوفوا يعطينا لا ريبونس نجاوبوا كاملين. يلا اليس. بلاتي باردون غادي نرجع لكم التمرين. يلا شوفوا x carré plus 2x plus 1 moins 2x carré plus 4x plus 1 x carré plus 1. يلا شكون يصوب لنا الاولى؟ بغينا لو سومي. هو لو سومي. انا يلا غنرجع لكم لا ديفينيسيون à la forme. Il suffit de calculer. ولكن خصكم تعقلوا عليه. الرحالي شوفوا الرحالي. وين الرحالي؟ Bonjour monsieur. بونسوار لاباس؟ الحمد لله أستاذ كي داير؟ بخير. Alors الرحالي la première fonction qu'est-ce qu'on va faire؟ غنحسبوا أوميغا هو لو سومي. اييه دونك الاولانيه الرحالي ومن موراها غادي ناخذ حمزه. صافي. داكور. يلا بلاتي اسمح لي 2 اكس. نديروا واحد القضيه حنايا. الوغ بيرو وي فوالا. قول لي غنديرو بلاتي انا نكتب وقول لي واش تيبان الكتابه كتبان. صافي. داكور. بلاتي دونك غادي نديرو دونك اوميغا. كتبان لك اوميغا؟ لا ما كيبان لي والو دابا. ما كيبانش؟ لا.
اوميغا يلا ماشي مشكل غادي نرجع كاع انا هاتي سي بون غندير انا كاع غندير ليكرون صافي غندير ليكرون ونخدموا على ليكرون دابا غيبان لك كتبان لك واحد اوميغا مكتوبه بالحمر ايه كتبان كتبان ياك يلا كمل معايا اوميغا هي موان بي سور 2 ا اللي هي موان اش اللي هي موان 2 دونك sur 2 فوالا fois موان 2 سور 2 فوا 1 اللي هي موان 2 سور 2 اللي هي شحال il y a 1 moins هي 1 موان 1 تري بيان دونك لو سومي الجديد بيكون هو موان 1 اذا باش غنديرو ليماج دو ليماج موان ديالو دابا انا عطيتكم سامبل هي راه نورمالمون هي دلتا على 4 ا او كاري على 4 ا باردون ماشي 4 ا او كاري دلتا على 4 ا هي موان دلتا على 4 ا هي ليماج ولكن لاش بينا نحسبوا حنا دلتا نيشان دونك موان 1 عوض لي بموان 1 عطيني لا ريبونس يلا il y a 1 plus moins 2 1 موان plus 2 1 موان 2 بلس 1 هي شحال il y a 0 هي 0 اذا لو سومي بيكون هو موان 1 0 في كاين هاد موان 1 0 موان 1 0 بيكون ينتمي لمحور الافاصيل وي ولاكس دو سيمتري هو اش هو اكس ايكال ها انت لاكس دو سيمتري كيدوز نيت من اوميغا يعني غيكون اكس ايكال هاد لابسيس هذا ديال اوميغا moins 1 اكس ايكال موان 1 نيشان صافي داكور هو لاكس اللي غيقسم لينا ديك لا بارابول على جوج وي حيتاش عندنا يلا 0 اي حتى عندنا دونك هنا موان 1 0 تري بيان نكمل معايا ولا نشوفوا حمزه ميرسي ليه ما تأثر ميرسي الرحالي نشوفوا حمزه داكور حمزه ريم وي حمزه بونسوار السلام أستاذ. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته يلا عطينا اوميغا ولدي دونك شنو اوميغا Oméga, c'est moins B sur 2A, F هي de B moins B sur 2A. هي شحال موان بي هي موان 4 على Moins 4 sur moins 4. 4 C'est هي 1 وليماج دو 1 Ou l'image de 1, c'est 3. سي 3 اذا موان 2 نفيريفي معاك حتى انا مشكاك بزاف وعندي داك الشك ديكارتي ما كنتيقش الحاجه دغيا وتا نتوما خصكم تكون فيكم هذه المساله اذا موان 2 بلس 4 هي 2 بلس 1 هي 3 انت لقيتي 3 Oui, 3. 3 حسن جدا تري بيان الوغ غادي اش ندير معاك دابا شوف غادي نرجع شحال لقيتي انت اوميغا 3 1 عندك لا فونكسيون عندك عندي لا فونكسيون. moins 2x plus 4x plus 1 انا غنأكتيفي دوك لا نوتاسيون الرسم ونطلب منك انك ترسم ليا في الشاشه ترسم لي لالور كيفاش غادي تكون مثلا بيرميتر دي زانوتاسيون ياك غادي ندير لك انا كاع على المعلم باردون رسم لك انا كاع المعلم قلنا 3 1 دونك لا 1 3 1 3 1 3 اذا 1 3 فوالا وغتكون ديريجي فيغ لو ولا فيغ لو با اتونسيون بلاتي شوفوا vers le bas aïe اذا هذا الشيء راه خصنا on va le tenir on doit le tenir compte في الرسم ديال المعلم اذا المعلم غادي نرسمو حنايا الجزء اللي كاين لتحت 1 3 فوالا اذا بحال هكا مثلا يلا 1 دونك هنا 1 2 3 يلا خذ راه عندك امكانيه انك تنوطي راه القلم رسم ليا كيفاش بتكون تقريبا اي لا داك ياك ما التليفون معكس معكس ما بغاش ماشي مشكل دونك جو في افاسي انت قول لي كيفاش غادي تكون انا اللي غادي نرسم صافي يا دونك كيفاش غادي تكون غيكون لو السومي ديالها هو هذا وهذا وغادي تكون ديريجي فيغ لو با تري بيان ولكن بلاتي موان 2 اكس او كاري بلس اسمح لي حنا نمثلوها كاع فريمون موان 2 اكس او كاري بلس 4 اكس بلس 1 بلس 4 اكس بلس 1 بلس 4 اكس بلس 1
اذا خاصنا نعرفوا خاصنا نديروا ليماج دو زيرو باش نعرفوها غادي تدوز من ليماج دو زيرو هي 1 ليماج دو زيرو هي 1 اذا غادي تدوز من هنا اذا غادي تدوز من هنايا خاصنا نحلوا هذه ايكالا زيرو باش نعرفوها ما عليناش ماشي مشكل اذا غتكون تقريبا دايره بحال هكا وهذا لاكس دو سيميتري دايز من 1 اكس ايكال 1 دونك خاصنا نمثلوها تكون سيميتريك نحاولوا تكون سيميتريك راه حتى واحد يكذب عليكم كذاب تيقول لكم يجيبها لاصقه من الدقه الاولى ولكن المهم تكون على الاقل يكون واحد شويه ليفور صافي اون ني با دي لوجيسيال باش نجيبوا داك الشيء اكزاكت ولكن تقريبا فوالا حاولوا واخا انا ما رسمتهاش انا مزيان لان فوالا سور بي سي فوالا تقريبا صافي دونك هذا هي فقط لاكس اما هي لا كوربيه هذه السي اف لا كورب ديال هاد لا فونكسيون بقى معايا حمزه بقى معايا عافاك موان 2 اكس او كاري نشوفوا حنا هاد اللوجيسيال اللي غادي يقاد لنا هاد الشيء هو اللي غيعطينا لا فيغور اف دو اكس ايكال موان 2 اكس او كاري عندك لا فونكسيون قاده عندك Moins 2x au carré Carré. plus 4x plus 1. plus 4x plus 1 فوالا المعلم شويه شوف شتا هي شتا هي لاكس دو سيميتري غادي نعطي اكس ايكال 1 هو بيدير لنا عمودي شتي لاكس دو سيميتري فوالا ولكن اتونسيون لا كوربي هي لا فونكسيون هاد اللي بالورانج هي السي اف ديالتنا حنا دونك هنا نشوفوا فين غادي دوز اذا il va passer donc intersection غادي نديرو هنا intersection هنا intersection il va passer par 0,22 وهنا il va passer par 1 شكرا حمزه واضحه ولدي مزيان واضح استاذ شكرا. شكرا انت شكرا تبارك الله عليك لا يساوي نسمعوا لا يساوي Bonjour monsieur. بونجور وبونسوار وكل شيء Monsieur, السلام عليكم فهمت كيفاش درنا لا ريبريزونطاسيون؟ لا ريبريزونطاسيون كيفاش ما درناش لا كيك ما فهمتهاش. لا بارابول وي هاد لا بارابول. لا هو نورمالمون حنا اون ادمي حنا كنقبلوا في هذا المستوى هذا كنقبلوا هذه القضيه هذه صافي ولكن الا بغيتي انت كاع تعرفي مزيان يعني لالور ديالها كيفاش غادي تبان مزيان اون برون ان طابلو دو فالور غادي ناخذوا واحد جدول القيم هادشي اللي كندير نورمالمون هادشي اللي خصنا نديرو في لا كلاس داكور غادي ناخذوا واحد الطابلو دو فالور غادي نمثلوا دوك لي بوين ونصيلوا بيناتهم وغادي نلاحظوا بان فاش غنصيلوا بيناتهم غيعطينا هاد لا فيغور صافي مثلا بقي معايا مثلا هو هكا تيقول لك التلاميذ قول لهم مثلا عطيهم هاد لا فونكسيون 2 اكس كاري هادي وقول لهم يديروا مثلا دي فالور بلاتي عقلتوا على داك وريتكم داك الطابلو دو فالور كيفاش تصاوبوه ديك لا كالكولاتريس عقلتوا وي مسيو وريتينا في لا كالكولاتريس. لا كالكولاتريس بغيتي نشوف نجبدها لكم هنا هاتي نخدمها معكم نيت هنايا هاتي كتبان لكم دابا الكالكولاتريس مسيو باقي ما كتبانش. بلاتي دابا ياك كتبان وي غنديرو بلاتي باردون جو في افاسي هادشي اللي كتبت هنا في ليكرون سي بون غادي ندير هنايا طابل ها هي كتبان لكم مزيان كلشي كيبان غادي ندير وي 2 كيبان. هذيك اكس هي ديك اللي في البارونتيز هنايا دونك غندير الفا بارونتيز باش تعطيني اكس ها هي بالاحمر وغادي ندير او كاري ها هي لا فونكسيون غادي ندير اونتري بايكال هنا عطاوني دوزيام فونكسيون ما بغيتهاش ستارت غادي ندير مثلا فونكسيون ناخذ البارتي بوزيتيف وناخذ البارتي نيجاتيف موان 4 وناخذ 4 مثلا on va incrémenter ب 0,5 يعني غناخذوا بلو با هو 0,5 اونتري اتفقنا اي هو تيعطينا دي فالور هانتما موان 4 عطانا 32 ويلي فين باجي 32 الفوق دابا نورمالمون عرفتي اش كنديروا السلمى كنطلب منكم انكم تاخذوا واحد ليشيل وتمثلوا لي هاد لي بوين موان 4 ليماج ديالها هي 32 موان 3,5 اكسيتيرا موان 3 بلاتي
كيدير لي عفاك شوفي كيدير لي هاد لي فالور ديري موان 1.5 قدامها 4.5 Ah, صافي oui. ولا كاع بلاتي باردون انا غادي نرسموها كاع هنايا حدا لا كالكولاتري دونك موان 1 ها 1 ها 2 دونك موان 1.5 l'image ديالها 1 2 3 شكون 4 5 دونك ها البوان الاول مزيان موان 1 ليماج ديال موان 1 هي 2 ها البوان الثاني ensuite l'image de moins 0.5 l'image de moins 0.5 Il y a 4,5. là il y a 0.5 il y a 0.5 Ah, 0,5. شتي وتيقول لك رسم ما امكن اذا اغولي هاد لي بوان ليماج دو زيرو بتكون هي الزيرو وهادو بيكونوا متماثلين ها انت لاحظتوا ملي غادي نصيلوا oui, monsieur. بيناتهم ملي غادي نصيلوا غيعطينا هذيك لا فيغور Oui. غادي يعطينا هذيك لا فيغور نورمالمون هكا كيكون لاكتيفيتي اللي كتعطى في القسم هكا باش كنرسموا هذاك تنبينوا ديك لا فيغور كي غتكون في الاخر وهو D'accord, monsieur. الا جيتي تشوفي ها انت في الحقيقه راه حتى في الوطني هاد لا فيغور راه ماشي اكزاكت 100% حنا كنديروا هي لالور هي الهيئه ديالها وهي كنعاونوا بكيلكو بوان الو D'accord, merci beaucoup, monsieur. جو طون بري ما كاين حتى مشكل يلا جو سي با واش باقي شويه لو طون باقي 3 مينوت الوغ هاد لي 3 مينوت غادي نرجع لا لوسون ديالتنا داكور علاش ما كتقوليش لي ما تقول لي monsieur. سخوطه بعدا نهضر معاه لا خصك يساوي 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 وي يساوي monsieur. وي ما المسيو ياك شو اسمه كاين يا Non, ان بروبليم non, non, il n'y a pas de problème. يلا داكور يلا بسلامه بنتي يلا داكور دونك ميرسي شكرا بلاتي نشوفوا خليت انا حيدي الميكرو حيدي الميكرو كلشي كيتسمع بلاتي هبه ايتيات هبه نسمعوا صوت هبه اليوم هبه ندوز الكاوتر حتى هي بقات لينا 2 مينوت اي جو في اريتي صافي لان باش ما نزيدش مع هبه اكتيف لو سون سيل تو بلي من عندك Bonsoir, maître. بونسوار وي بونسوار هبه لاباس الوغ وي هبه Bonsoir, maître. bonsoir oui vas-y allô Maître, oui allô oui parle Hibba euh, allô c'est activé. alors Bonsoir, maître. Je veux seulement passer pour la troisième fonction. la La troisième version de là. Yal F3 F3 donc c'est une la fonction غادي نقولوا c'est une fonction اللي هي Hiba tu es avec moi toujours Kautar tu lèves la main s'il te plaît oui Kautar vas-y Kautar Salam alaikum. Bonsoir, monsieur. Bonsoir pardon Seulement pour la troisième fonction. oui d'accord انت شوفي معايا كوثر نديرو حنا كاع on va travailler mieux كاع on va travailler la dernière صافي Oui. ولا نخليها لكم لان لو طون بريس سي با غراف عطيني لا dernière شنو غادي تكون بارابول دو Pour سومي X, oui, le sommet, c'est moins, les coordonnées, c'est moins B sur 2A et Yeah. F de moins B sur 2A. très bien B هو 0 Oui, non, c'est C qui est 0. تاع c'est B un. اه non سي راه سي هو اللي 1 حتى هذيك x كاري بلس bx بلس c هاد 1 ما فيهاش x دونك هاد 1 هي c Oui, دونك b هي 0 oui. دونك Et, 0 ونعوضوا بليماج دو 0 شحال بتعطينا 1. C'est 1 1 exactement 1 دونك فهمتي علاش هذه c هي 1 Non.